معا من أجل مصر. معا من أجل مصر. الحقيقة أنا يمكن اخترت هذا الشعار لأنه دي دلالة. أنا مع كل شخص مهما كان منصبه، سواء كان منصبه عامل أو فلاح أو مثقف أو رجل أعمال أو وزير أو رئيس وزراء أو حتى رئيس الجمهورية، أنا بحب مصر، أنا بحب أتعامل معاه وأحب أن أنا أقدره وأحطه فوق راسي من فوق. معا من أجل مصر، لأن مصر محتاجة القامات الوطنية اللي تدي بانفعال قوي من القلب لمصر.